أعزائي المشاهدين، أعزائي المشاهدات، مرحبا بكم في حصتكم وصفة غاسترونومي. اليوم غتشوفوا وصفة خفيفة زوينة أنا شخصيا كتعجبني اللي هي ديسير 3 طبقات أو تحلية. ديسير 3 طبقات أو تحلية كما قلنا كيكون 3 طبقات. عند الطبقة الأولى كتكون طبقة شبه إسفنجية، الطبقة الثانية كتكون من كريم باتيسيري أو كريمة الحلواني، الطبقة الثالثة كتكون من عصير البرتقال والفرون فاني. باش ننجحوا في تحضير هذه الكيفية ديالنا لازم يكون عندنا واحد الطاوة اللي عندها قاعدة كتحرك بحال هذه. وبهذه المناسبة اللي كنوجد فيها هذا التحلية كنكون واحد الشغل كبير بزاف الحاجة سديدة الزوج ديالها الحاج صديق وهما اللي عطاوني هذا الطاوة من هو الممتاز والجيد. شكرا لهم بزاف. ما نطولش عليكم، غندوزو دابا نشوفوا المقادير اللازمة تحضير هذه التحلية. الطبقة الأولى غنحتاجو 220 ديال الطحين، 140 غرام سنيدة، 2 خمارات، شوية د الملحة، 2 بيضات، نص كاس الزيت، ربع كاس عصير حامض عصرتو وصفيتو، والباقي اللي عندنا غنعمرو بالماء، يعني يكون عندنا كاس عصير حامض بحال هكا نزيد ليه الماء. بالنسبة للطبقة الثانية عندنا 50 مل ديال الحليب، 40 غرام ديال السنيدة، 30 غرام ديال كريمة الحلواني أو ما يعرف بكريم باتيسير. الطبقة الثالثة عندنا 300 مل ديال عصير البرتقال اللي عصرتو وصفيتو، عندنا 20 غرام ديال كريم باتيسير أو كريمة الحلواني، 60 غرام ديال السنيدة، و5 غرام ديال الفرون فاني ما يعادل 2 حنشات صغارات. كنحتاجو كذلك كاس ديال الماء، 60 غرام ديال السنيدة، هادو غنديرو في المستيرو باش غنسقيو الحلوة إلى طرات، وعندنا الفرز باش نزوقو. بعد ما ذكرت لكم المقادير بالتفصيل دابا نبداو نقطع التحضير. أول حاجة نبداو بها نحرسو البيض. بسم الله. عندنا 2 بيضات، نزيد الملحة والسكر، هادو نخلطهم مزيان حتى يولي خليط ابيض. الخليط ديالنا كما قلت لكم هو ابيض شويه وضاعف الحجم ديالو. غنقص من السرعه وغادي نزيد الزيت وفي نفس الوقت غنزيد الحامض. الخليط ديالنا زاد ابيض وبسبب الحامض اللي زدنا، والدور ديال الحامض هنايا اللي غيخلينا الكيكه ديالنا بيضه في الداخل ويخليها هشيشه في نفس الوقت. دابا نزيدو نخلطو المواد الجافه ديال الطحين و2 خمارات. غنقصو السرعه ونزيدو الطحين شويه بشويه. غنزيدو الجناب وعاود نزيدو واحد التخليطه خفيفه. الخليط ديالنا واجد، دابا نحطوه في الطاوله. دابا هنا غنهضرو على الموديل. الفران عندي سخنتو على 350 درجة، الموديل كتروح بين 25 حتى 30 دقيقة. بعد 20 دقيقة كنرجع ليها الفوق باش تحمر، والطريقة باش نعرفو الضبط كنهزو العود ديال السنان أو الوز كنغرسو في الوسط ديال الحلوة، إلا خرج ناشف ضبط، باقي إلا خرج باقي فيها شي حاجة كنقصو درجة الحرارة وكنخليو تقريبا 5 دقائق. وهنا عندي واحد الملاحظه نعطي لكم باش نتفادوا دوك المفاجات اللي كتوقع بعد الخطرات. انا عندي هذا الطاوله ما كتلصقش ولكن تكون بالاحتياط
الطاوه ديالكم تهزوها وديروا لها شويه الزبده وشويه الطحين باش تفاداو هذه المفاجاه اللي طبعا خطرات اللي سقنا من الحوار. على بال ما توجد الحلوه ديالنا نرجعوا سيروا باش غنسقيوها بهاد الماطي. عندنا كاس ديال الماء وعندنا سنيده وغنديرو على العافيه يطبخوا. غنحطو يسخنوا واحد 5 دقائق على بال ما يدوب السنيده. الدراما هذا ديال اختي فاطمه. غنسولنا السكر ديالو داب، غنقصو ليه دابا العافيه شويه ونخليوه يطيب واحد 5 دقائق على عافيه متوسطه. كنخليوه هكا. الحلوه ديال حنا في الفرانطي سيرتو خلينا يطيب فاصل وقصير ونوليو ما تمشيش بعيد. الحلوه ديالنا طابت وتحمرات، دابا غنسقيوها حتى سخونه نسيرو رجلنا من قبل. هاد الطاقه اللي كنشوفو قدامكم راه داتو ليا مريم في عيد الميلاد ديالو. دابا نخليو الكافيه ديال حتى تبرد مزيان، ندوزو لتحضير الطبقه الثانيه. بعد ما سالينا الجزء الاول دابا ندوزو لتحضير الجزء الثاني. بسم الله. هذا الحليب، عندنا كريم باتيسير او كريمه الحلاوه يعني، والسكر. نضرب يدوي غنخلطوهم. وهنا على العافيه، ملي نشعلو العافيه ما نوقفوش من التحرك من البدايه حتى النهايه. كي نخليه تقريبا يوقف شويه ديك كلمه الحلواني كتزل تحت وكتحرق. وما نساوش هنا خلطنا الحليب بارد، خلطنا فيه كريم باتيسير وسنيده، وغنستمروا في العمليه كتقريبا 5 دقائق حتى نحسوا بهذاك يتجمد ونقصوا العافيه شويه. هاد الحلوه كتجي رائعه وزاره بالخصوص الا كانت بارده. هذه المره الرابعه اللي دابا المصور ديالي اسماء طلبت مني ندير لها الفيديو حتى هي راه عجبتها بزاف. ها الخليط ديالنا الثاني بدا كيتقل، دابا نقصوا ليه العافيه شويه ونعاودو نواصلو التحرك حتى نحسو حتى يجمد شويه. غنكبو على الحلوه مباشره. ها الخليط ديالنا دابا وجد، دابا نكبو على الحلوه وهو سخون. دابا خليها حتى يبرد واحد تقريبا نص ساعه. غنجي دابا مباشره ندير الطبقه الثالثه. عندنا عصير الليمون، هذه كاسه ديال مصطفى انزار، كنزيدو كريم باتيسير، كنزيدو سنيده وفرون بنكهه الفانيلا. كنخلطو مزيان تدبوش على العناصر هكا، متبقاش دوك الكويرات. ولكن قبل ما نشعلو العافيه ناخدو الفريز اللي غادي نسوقو به، نديرو فينا الطبقه الثانيه والطبقه الثالثه. ناخذ جانبا نحيد هادو، ناخدو القطعه ناخدو الفريزر ديالنا ناخدو على دوار صغار. هذا هذا اللي زينه. نحاول ندير هاد الصوارات باش وقت ما قبل الخليط الثاني يجي ما يجيش الفريز تاعها، كنحطو حتى في الوسط هكايا. نعاود نقطعو شويه مسافه صغيره، نقطعوها على النص هكا، ونديرو عشان الكورده.
وهذا الفريز نقدر نعوضوه بالبنان، ولا كنا اختيارو كبيرات تصنعوا بالصفه نهائيا. المهم هذه اختياريه. هذا وقت شي تليفون الصورات عاوتاني ولا صور باش ندورهم بالجناب. تنحاول ما نزيو مع الجنب ديال الطبق اللي نديرو الحشوه الثالثه باش تخلينا الجناب الفريز يكون في الداخل ما يبانش على الجناب. وكما قلت الفريز يكون رقيق بحال هذا الشكل تقريبا هذاك. المرقة الأخيرة نزول الخليط ديالنا نرجعو ليه نحركو نتأكدو بلي كلشي الفرن داب مع الكمية الحلواني. غادي نحطو على النار. الطريقة باش حضرنا الخليط الأول اللي هو كريم باتيسير حضرنا به عصير البرتقال. وحتى هو مفروش متحرك كيما الخليط الاول. الخليط ديالنا بدا يعقل شويه. انت كنشوف راه كيكونوا شويه حبيبات هنا ما تقلقوش راه تحرك واش غادي يدوب. غادي توصلوا التحرك ما غاديش يبقاو. نقصوا العافيه. ما دابا الخليط ديالنا واجد. دابا نكبو على الخليط الثاني ديال الطبقه الثانيه. بسم الله. ونحركو جميع الجهات. نخلو حتى تبرد 10 دقائق حتى نحسو الفرن كيطلع لنا. ديك الساعه نغطيو بورق السلوفان ونحطوها في الثلاجه حتى الوقت التقديم ديالها. مرحبا بكم من جديد. مازال لينا تحضير الحلوه. دابا نزول تحضير العصير. غادي نرفقوه لنا العصير سميتو عصير الحامض والسكنجبير والنعناع. عندنا كاس عصير حامض عصرتو صفيتو. كنزيدو معاه معلقه كبيره ديال السكنجبير خضر محكوك. كنديرو لتر الماء والسكر حسب الذوق. نديرو 3 المعالق ونطحنو ونحركو وندقو. وعندنا اوراق النعناع عندنا حتى الاخر. صفيو صفايه رقيقه. العصير ديالنا واجد. فاصل قصير ونشوفوا الوصفه ديالنا على مائده التقديم. هاد الحلوه ديالنا واجده بعد ما درنا في الثلاجه تقريبا مده ساعه. دابا نقدروا نديرو في طبق التقديم. بلا باش نهزو البوس ونحاولوا ندورو غير بشويه ونشوي علينا باش ما نجرحوش الطبق. ونحلوها غير بشويه. بسم الله. ها الديسير ديالنا واجد. كما قلت لكم في الاول ضروري تكون عندها الطاوله اللي عندها القاعده كتحرك هي باش يبان كلشي مقدر. حيت كما عندها طبقه بيضاء ديال الكيكه الاسفنجيه، عندها طبقه
كريم باتيسير أو كريمة الحلواني. وعندنا الطبقة الثالثة والأخيرة عصير البرتقال والفرون. كما قلت لكم في الأول الفريز اللي درنا دخلنا للداخل باش ما يبانش على هذه الحاشية. أعزائي المشاهدين أعزائي المشاهدات، الوصفات ديال النهار اليوم واجدة كما كتشوفوهم. عندي تحلية أو دي 6 طبقات: عصير الحامض والسكنجبير والنعناع. نتمنى تكونوا تسجلوا المقادير وتبعتونا خطوة بخطوة. ما بقى لي غنقول لكم إلى اللقاء في حلقة جديدة مع وصفة جديدة أكيد إن شاء الله. قبل ما نختم الحلقة ديالي كنوجه واحد الشكر جزيل للمصور ديالي أسماء اللي سهر معايا الحلقة رغم أن عندي امتحانات. نتمنى لها التوفيق والنجاح إن شاء الله. إلى اللقاء، مع تحياتي لكم.